السلام عليكم. في هذا الجزء الثالث في هذا الفيديو بغينا نهضروا على الجزء الثالث. الجزء الثالث هو بنحددو هنا بنحدد كيف تحديد المسقط العمودي لنقطة على مستوى المسقط العمودي أوميغا على مستوى le projeté orthogonal. Comment déterminer le projeté orthogonal d'un point oméga sur un plan P. Souvent on note le projeté par H. Comment déterminer H le projet H غالبا ترمز للمسقط هذا. بصراحه في نظري انا هذا هو السؤال اللي تيكون شويه صعيب في الوطني. في جميع الوطنيات كاين بطريقه غير مباشره ولكن كاين. كيفاش نشرحوا كيفاش يكون عندنا؟ تيكون عندنا واحد لو بلون تعطيو علينا، وكنا كيف قلنا في الفقره الثانيه من هذا التلخيص، قلنا ان مستوى تيكون محدد اناليتيكمون، يعني بالحساب مستوى تيكون محدد يديتيرميني اناليتيكمون بار اون ايكواسيون كارتيزيان، مستوى تيكون محدد معادله ديكارتيه، وتعطينا واحد لو بوين اوميغا، نقطه اوميغا تكون محدده بالاحداثيات، النقطه تكون محدده بلي كوردوني، وبغينا هاد النقطه اش هي هاد النقطه اللي هي المسقط العمودي، هي نقطه اش هي المسقط العمودي للنقطه اوميغا على المستوى بي، المسقط العمودي لان عمودي. On veut déterminer les coordonnées du projeté, on veut déterminer les coordonnées de H, le projeté orthogonal de oméga sur P. هذا السؤال كاين في جميع الوطنيات. غير هو وطنيات تيبسطوا، كيفاش يبسطوا؟ يعطيك واحد المراحل، لان دوكا التلاميذ اللي قاري الهندسه بلا ما يفهم تقول لي لو بروجيتي يقول لك هو السيستيم، هو حل نظمه، وهنا ما كايناش نظمه، كاين نقطه ومستوى. اذا هو فعلا بين نلقاو هنا واحد نظام، ولكن خاص دوكا هي على حسب الاسئله حطوا في الوطني. الا بسطوا لك ممكن يفرقوا عليك جوج اسئله ولا ثلاثه تيجي ساهل. في 2015 و 2005 ما بسطوش لهم، وحتى شي 2017 يمكن ما بسطوش لهم، ما عطاوهمش واحد المستقيم. دا خاص هو التلميذ يعرف، اذا خاصكم تفهموا هذا الفقره. اذا هنا لتحديد دوكا عندنا في المعطيات عندنا واحد النقطه، وتنعرفوا ان نقطه محدده باش بالكوردوني ديالها اكس اوميغا ايكغيك اوميغا زد اوميغا، وواحد المستوى بي تيكون محدد باش بمعادله ديكارتيه اللي هي ليكواسيون كارتيزيان. اذا ان بوين ديتيرميني بار سي كوردوني و ان بلون بيكون ديتيرميني بار ليكواسيون كارتيزيان ا اكس بلس بي ايكغيك بلس سي زد بلس دي ايكال 0. مستوى تيكون محدد بمعادله ديكارتيه ديالو. دوكا بغينا نحددو هاد البروجيتي اورتوغونال. بوغ ديتيرميني هاد البروجيتي اورتوغونال خاص يكونوا جوج مراحل، خاصنا نديرو فيه هما بعض المرات يعطيكم هذا السؤال غالبا نقول كاع غالبا يعطيك والله لا لتحديد المسقط العمودي بحال هاك. بغيت هاد النقطه فين بطيح بالضبط فين هو المسقط العمودي ديالها على السبوره، فين هو البروجيتي اورتوغونال ديالها على السبوره. باش نحددش خاصني نحدد، خاصني نرسم واحد المستقيم مار من اوميغا وعمودي على المستوى. خاصني نرسم il faut tracer une droite qui passe par هاد لو بوين et orthogonal au plan orthogonal au tableau. وديك الساعه واش بتكون ديك الساعه فاش بنا نحددو المستقيم بتكون ديك الساعه اش هي البوين دانترسيكسيون. اذا يفهموا معايا الله يرضى عليكم. الا بغيت مثلا المسقط العمودي بالضبط فين بغيت يطيح هذا العموديين، خاصني نرسم واحد المستقيم مار من هاد النقطه اللي بغيتها وعمودي على هاك لو بوين ديال في هاد الحاله هو الارض. النقطه فين يتقاطعوا بوين دانترسيكسيون هذاك هو البروجيتي اورتوغونال. اذا هنا pour déterminer le projet orthogonal première étape خاصنا نحددوها. المرحله الاولى يجب تحديد مستقيم، وقلنا حنا حسب الجزء الاول والثاني اللي كنا درنا في هذه الهندسه مستقيم تيكون محدد باش في التمثيل بارامتري. يجب تحديد تمثيل بارامتري المستقيم الدين المار من اوميغا
والعمودي على المستوى ب. إذا المرحلة الأولى il faut déterminer une représentation paramétrique de la droite D qui passe par le point oméga est orthogonal au plan B. كيفاش؟ أنه غير إلا بغيت نحدد هاد اش خاص أول حاجة خاص نرسم هاد المستقيم، خاص نحدد هاد المستقيم. هنا مستقيم المار من اوميغا والعمودي على مستوى بي. Pour déterminer un H, il faut d'abord tracer la droite qui passe par oméga et orthogonale au plan P. اش تولي ديك الساعة هاد البوان اش؟ ديك الساعة السؤال الثاني بي تيكون هو اش؟ هاد اش بتكون هي اش هي نقطة تحديد إحداثيات اش نقطة تقاطع مستقيم الدين والمستوى. Deuxième, pour déterminer le projeté orthogonal d'un point oméga sur un plan, il faut d'abord déterminer la droite qui passe par oméga et orthogonale au plan. Alors H, le projeté, c'est le point d'intersection. Il faut déterminer les coordonnées du H, point d'intersection de la droite D et le plan H et le plan P. الله يرضى عليكم، حتى هذا هو السؤال اللي شويه في غالب اغلب الوطنيات عطاهم هذا السؤال، عاد تقول لهم حددوا احداثيات اش. لا بليبار دي زيكزامان ناسيونال اش عطاهم une représentation paramétrique et عطاهم la droite D. Ils ont donné la droite D, ils ont donné une représentation paramétrique de la droite D qui passe par le point oméga et orthogonal au plan P. عاد la deuxième question يقول لهم déterminer les coordonnées de H. ولكن في 2015 و 2005 ما عطاهمش هذا الوضع. اذا بغاو طلاب يحدوا البروجيتي خاص بوحدو، خاص يبدا بوحدو تعرف انا بور ديتيرميني البروجيتي خاصنا لا دروات كي باس بار اوميغا اورتوغونال او بلون بي، خاصنا المستقيم المار من اوميغا والعمودي على المستوى. اذا هنا بغينا نبداو اغلب الوطنيات كاين بحال هكا، كاين سؤال او بي قلت لكم السؤال شي جوج وطني ثلاثه اللي ما عطاهمش عطاهم بوحدهم قال لهم ديتيرميني اش، حدد اش وخاص التلميذ يعرف انه باش يحدد خاصه المستقيم ونجاوبوا على هذا. اذا اش هو المسقط العمودي ديال النقطه على المستوى محتاج هذا سميتها اوميغا ما سميتهاش ا ولا شي حاجه، لان هادشي فين نحتاجو ليه بنحتاجو ليه في الفيلكا. غالبا تكون هاد اوميغا هو مركز الفيلكا. درت هاد لا نوتاسيون اوميغا بوركوا لان هاد بوزون هاد الباراغراف on a besoin de ce paragraphe dans la sphère. Ou la plupart, oméga, c'est le centre de la sphère. إذا نجاوبوا على التمرين. باش نجاوبوا عليه قلنا خاص تكون عندنا واحد النقطة واحد المستوى. خاص يكون عندنا un point et un plan. ناخذوهم. On suppose que le point oméga, les coordonnées ديالها par exemple 1, moins 1, 2. On suppose que le plan P d'équation cartésienne par exemple x plus 2y moins z plus 1 égale à 0.
لا كيسيون شنو هي؟ لو بيت شنو هو؟ ولا لوبجيكتيف دو سيت اكزرسيس سي ديتيرميني اش؟ لو بروجيتي اورتوغونال. الهدف من هذا التمرين هو تحديد المسقط العمودي، وغالبا نتعاود غالبا في الوطن تيفرقوا بالاسئله، ولكن لا ما فرقوهاش خاص تكون فاهم، خاص تقول باش نحدد المسقط العمودي خاصني هذا المستقيم اللي تيمر من اوميغا والعمودي على المستوى. Pour déterminer le projeté orthogonal, on a besoin d'une droite qui passe par oméga orthogonale au plan P عمودي على المستوى. اذا غادي نعاود غالبا في الوطنيه تيفرقوها لجوج اسئله، ولكن واخا ما فرقوهالكش خاص تكون فاهم هذا الشيء باش توضع نتائج الاسئله. ونبداو. اذا السؤال الاول قال لك حدد تمثيل بارامتريا، حدد تمثيلا بارامتريا لمستقيم دي مار من اوميغا والعمودي على المستوى بي. Déterminer une représentation paramétrique de la droite D qui passe par le point oméga et orthogonale au plan P. ونبداو. كتبتوا هاد الاسئله، كتبتوا هاد الاسئله، عقلوا لنا هاد الاسئله الله يرضي عليكم. إذا السؤال الأول شنو هو؟ هو تحديد تمثيل بارامتري لمستقيم. La première question c'est déterminer une représentation paramétrique d'une droite. اش كنا قلنا في الأول؟ غير تيقول لك مستقيم تقول حباس، خاصنا نعرف هذا المستقيم جوج حوايج. ان بوان تيدوز منها، واحد النقطة تيدوز منها المستقيم، واش؟ ومتجهة موجهة. شوف la première question c'est déterminer une représentation paramétrique d'une droite. On a dit pour définir une droite ou là pour déterminer une représentation paramétrique d'une droite, on a besoin de deux choses. Un point et un vecteur directeur. تنبداو. لو بوان عطينا لان شوف السؤال اللي تنجاوبوا عليه هو التمثيل بارامتري، تحديد تمثيل بارامتري لمستقيم دي المار من نقطة أوميغا والعمودي على بي. هذا السؤال كاين في جميع الوطنيات، اما تلقى السؤال مباشر تلقاه مخبي، باش تلقاه مخبي تيقول لك حدد المسقط العمودي، وما يمكنش تحدد المسقط العمودي الا ما حددتي هذا المستقيم المار من اوميغا والعمودي. اذا السؤال هو قال لك ديتيرميني une représentation la détermination d'une représentation paramétrique de la droite D qui passe par oméga et orthogonale au plan. Et là, pour déterminer une représentation paramétrique d'une droite, on a besoin de deux choses. Un point, par exemple, qui passe par oméga. قلنا لتحديد تمثيل البارامتر المستقيم خاصنا جوج حوايج، نقطة متجهة موجهة، النقطة عاطلة لنا. ولكن ما عندناش متجهة موجهة. On n'a pas un vecteur directeur. Mais on a une autre chose. Orthogonal à P. عمودي على P. هاد لا دغوات قلنا عمودي على بي، والفيكتور ديال نورمال تيكون حتى هو اورتوغونال. هي ما يمكنش نقولوا عندنا فيكتور اورتوغونال اون بلون، تنقول ان فيكتور نورمال اون بلون. اش بغينا نقولوا؟ بويسك دي اورتوغونال ا بي، الوغ لو فيكتور نورمال ا بي est un vecteur directeur à D. اش نقولوا؟ بما أن المستقيم عمودي على المستوى فإن المتجهة المنظمية على P هي متجهة موجهة للدي. وبنا نكتبوا هذه الجملة. إذا أول حاجة قلنا باش نحددوا مستقيم تمثيل بارامتر المستقيم اش خاصنا؟ نقطة متجهة موجهة، نقطة عطاونا متجهة موجهة ما عطاوهاش ولكن عطاو بلاصتها عمودي على P. اش بنكتبوا؟ بما أن الدي عمودي على P فإن المتجهة باش نختصروا فإن المتجهان للإحداثيات ديالها شحال؟ قلنا باش نجيبوا المتجه المنظمي على المستوى هما هاد المعاملات 1 2 ناقص 1 1
ناقص 2 ياك، لا 2 ناقص 1. متجهة منضمية على بي هي متجهة موجهة لدي. واحنا لقينا المتجهة الموجهة ديال دي. نفس الهضرة هنا بغينا نقولو بويسكو تنترجمو هكا لأن ما في ما نديركو باللغة العربية عاوتاني نديركو فرونسي. بويسكو دي est orthogonale à P, alors n, le vecteur n, des coordonnées 1, 2, moins 1, vecteur normal à P est un vecteur directeur de D. Donc, on a le vecteur directeur, on a besoin d'un point. On a oméga appartient, on a oméga des coordonnées 1, moins 1, 2, appartient à la droite. ولدينا النقطة oméga 1, moins 1, 2, appartient à la droite. Alors, la représentation paramétrique, la représentation paramétrique de la droite est, on va l'explorer. La représentation paramétrique, c'est un système. X égale, Y égale, Z égale. On a D, 2 points. Premièrement, on écrit les coordonnées du point 1, moins 1, 2, plus. Les coordonnées du vecteur directeur fois un paramètre T. Il va mettre les fois T. 2t moins t avec t appartient à R. قلنا باش نلقاو التمثيل البارامتري فاش لقينا هادشي الوغ اذا التمثيل البارامتري المستقيم دي هو عبارة عن نظمة اش يكون في هاد النظمة بلا ما نعاودو نكتبو اذا هو اش يكون في هاد النظمة تنحطو الاحداثيات ديالو النقطة زائد إحداثيات المتجهة الموجهة للمستقيم اللي هي في التبلين هي المتجهة المنضمية على المستوى المستقيم. الإحداثية ديالها فيها واحد البارامتر تي. إذا باتوا لي فوا تي 2 تي موان تي ودائما بحيث ينتمي إلى آخر. وإحنا جاوبنا على السؤال الأول أننا حددنا تمثيل البارامتر. السؤال دوكا حددنا المستقيم كامل. احنا حددنا المستقيم اللي مر من اوميغا والعمود هذا كامل. فين هي اش؟ لك هذا هو المستوى. فين هي اش؟ هي نقطة التقاطع ديال هذا المستقيم مع هذا المستوى ديال هكا مرسوم باش يكون تخوان خاص يكون ديريكت. إذا فين هي اش؟ هي نقطة اش؟ تقاطع ديال هذا المستقيم مع المستوى. إذا اش سي لو بوين la deuxième question H c'est le point d'intersection de la droite D et le plan P. ومن بعد نحتفظوا بهذا التمثيل البارامتري في الجنب حيت نحتاج ليه 1 plus T إذا السؤال الثاني قال لك ديتيرميني. السؤال الثاني هو لي كوردوني دو اش. ديتيرميني اش لو بروجيتي اورثوغونال. إذا فاش نحددو هاد المستقيم اش نقولو ديك الساعة؟ حنا تنقلبو على اش ومسقط العمود. اش خاصنا نقولو؟ لدينا اش المسقط العمودي لأوميغا على المستوى بي هو اش؟ هو نقطة تقاطع المستقيم اللي حددنا عمودي مستقيم دي سميناه حنا دي و المستوى بي. هذه هي أول حاجة بغينا نقولو أون اش le projeté orthogonal
de oméga sur le plan P est le point d'intersection, le point d'intersection de la droite D et le plan P. إذا هاد اش هي نقطة التقاطع. باش نحددو نقطة التقاطع وبين عقلوا لي هاد الجملة الله يرضى لكم. نقط التقاطع دائما هو حل النظمة. Les points d'intersection, c'est la résolution d'un système. Et pour déterminer les coordonnées H, باش نحددو إحداثيات H، إذا إحداثيات H بتكون هو حل النظمة. وبنا نكتشفو أن في كلشي هادشي اللي جاي التقاطع هو حل النظمة. غير كاينين دي نظمات بيخرجوا لنا الجبريكمون، يعني بالحساب جبريا تسمعوا ليا، أنا شي نظمات بيخرجوا لنا جبريا بالحساب، وشي نظمات ما تيخرجوش بالحساب، وتنديروا دراسة هندسية دابا نشوفوا كيفاش. إذا دائما نتوما غير تسمع نقط التقاطع على النظمة، عقلوا على الجملة، نقط التقاطع. Les points d'intersection, c'est un système. Toujours. Et il existe des systèmes qu'on peut les résoudre algébriquement et des systèmes qu'on ne peut pas résoudre algébriquement. On va résoudre géométriquement. ودابا نشرح لكم هنا كيفاش تنعرفوا واش بغا جبريا. On peut le résoudre algébriquement un système ولا géométriquement هندسيا. إذا لدينا اش، إذا إحداثيات اش هو حل نظمة. اش يكون في هذه النظمة؟ تيكونوا دائما قلنا التقاطع، غير تسمع تقاطع هو نظمة، غير تسمع تقاطع نظمة. اش يكون في هذه النظمة؟ هذوك الشكلين اللي بيتكون فيهم التقاطع، بحال هنا شنو الشكلين؟ مستقيم ومستوى. مستقيم تنعرفو محدد باش ترتيب بارامتري، ياك؟ ومستوى باش يكون محدد معادلة ديكارتية. هذا وبين نحلو هاد النظمة. إذا هنا نفس الشيء، لي كوردوني دو اش et la résolution du système toujours les points d'intersection, toujours c'est la résolution d'un système. نقط التقاطع هو حل النظمة دائما. Mais il existe des systèmes qu'on peut résoudre algébriquement, on peut le résoudre algébriquement, analytiquement, et les équations, et des systèmes qu'on ne peut pas le résoudre algébriquement, on peut le résoudre géométriquement. كاينين النظمات اللي ممكن نحلو جبريا بالحساب، بقاو غادي بالحساب حتى نلقاو اكس يكغيك زاد، وكاينين اللي ما يمكنش نحلوهم جبريا، تنحلوهم هندسيا. دابا نشوفوا بحالاش. دوك هذا السيستم اش يكون فيه؟ قلنا دائما بوان دانترسيكسيون ديال نامبوغ دو زوبجي هو سي ان سيستيم. اش يكون في هذا السيستيم؟ هاد les deux objets. La droite, on sait que la droite est définie par une représentation paramétrique et le plan il est défini par une équation cartésienne. وتكتبوهم. هنا بغينا نشرحوا الثاني. قلت لكم التقاطع هو حل النظم. علاش بغينا نشرح؟ كاينين دوكا دايما بغينا نقراو حنا، علاش بغينا نقراو بزاف التقاطعات؟ بغينا نقراو التقاطع بين مستقيم ومستوى هذا، وبغينا نقراو التقاطع بين مستقيم وفيلكا اللي بغينا نشوفو، وبغينا نقراو التقاطع بين مستوى وفيلكا وحدين بغينا نخرجوهم هكا جبريا بالحساب. وواحد التقاطع لا باش تعرف تشوف شحال من المعادله عندك وشحال من مجهول. اذا كان المعادلات اكثر من المجاهيل اللي قدهم، اذا كان المعادلات كاينين بزاف، عارف انك ممكن اكثر من المجاهيل ولا قد المجاهيل، عارف انك ممكن تحلها جبريا، تحلها بالحساب. ولكن الا كان المعادلات قل من المجاهيل، مثلا عندنا 3 المجاهيل وعندنا جوج معادلات، ما يمكنش تخرج جبريا. خاصنا نشوفوا ديك الساعه هندسيا ونشوفوا الحالات اللي عندنا. هنا point d'intersection il est toujours c'est un système. دائما l'intersection c'est un système. Mais il y a des systèmes qu'on peut résoudre algébriquement et des systèmes qu'on ne peut pas résoudre algébriquement. Comment savoir? On cherche les inconnus, combien il y a un inconnu et combien il y a d'équations.
si on a le nombre des équations supérieur ou égal à les nombres des inconnus, on peut résoudre ce système algébriquement et trouver x, y, z. Mais si on a les nombres des inconnus, il est supérieur à les nombres des équations, on ne peut pas le résoudre algébriquement, on le résoudre géométriquement. Pourquoi je dis ça? Parce que cette année, on a trois intersections. On a plusieurs intersections. On a l'intersection de droite par rapport à un plan, l'intersection de droite et un plan, puis l'intersection d'une droite avec une sphère, puis l'intersection d'un plan et une sphère. Parfois, on peut résoudre, on peut transformer l'intersection à un système, on peut résoudre le système algébriquement, et parfois non. C'est par exemple, on a deux équations et trois inconnus. On ne peut pas résoudre ce système algébriquement. Mais on va faire l'étude du cas géométriquement. نبداو هنا. دونك هذه ممكن نحلوها جبريا. علاش؟ شحال من انكوني كاين؟ اكس y زد 3 و تي 4. شحال من ايكواسيون كاينه؟ 4. بتخرج جبريا. Ce système, on peut le résoudre algébriquement. Pourquoi? On a combien d'inconnus? 1, x, y, z, t. 3 inconnus. Et combien d'équations? Pardon, on a 4 inconnus et 4 équations. On peut le résoudre algébriquement. كيفاش نحلوا هاد النظمه؟ هاد النظمه باش ما نكتبوش بجوج ندير نكتبوها وحده. نمسح هادشي. هادشي ليكوفالون لاش؟ شوفوا الله يرضى عليكم، كاين شي تلامذ باش يختصروا اش يديروا. تيديروا امبليك وتيعوضوا هاد الشيء. On remplace x, y et z dans l'équation cartésienne. On trouve تيكتبوا بحال هكا. On écrit 1 plus t plus 2 facteurs moins 1 plus 2t moins z c'est 2 moins t plus 1 égale à 0. وتيدير غير واحد لامبليك زعما تيختصر. هاد الشيء ما صحاحش 100%، لانه كي قراكم في التاسعه قريتو نظمات وقال لكم قريتو نظمات فيهم جوج معادلات وجوج مجاهيل، وقال لكم وحده تنخدموا على فاش نديروا طريقه التعويض سبستيسيون، ولكن ما نحيدوش الاخرى حيت فاش نلقاو الحل خاصنا نرجعوا. ولا درتي امبليك ولقيتي تي ما يمكنش ترجع، لامبليكاسيون ما تعطيكش الغوتور باش تعوض. اذا اللي بغى هذاك الشيء يكون عنده صحاح 100% وعاوتاني ما يمكنش 4 ليزيكواسيون مختلفين يتحولوا لنا ايكواسيون. كاين اللي تيقول بوان ديال نهايه التكافؤ، خطا. ما يمكنش 4 المعادلات يتحولوا معادله وحده الا الا كانوا نفس المعادله التعويض، وهذه ماشي نفس المعادله. اذا الله يرضى عليكم، الا قلت لك شي يكون صح نقول للتلاميذ عندي في القسم لقيتي 20 هذا خاص المصحح ما يلقى حتى خطا، يكون هذاك الشيء ناط. ندير بحال هكا، هاد الثلاثه تنحتفظوا بهم وتنخدموا في 4 كنكتبوا بحال هكا. اذا تنحتفظوا بهاد الثلاثه تكتبوهم. علاش؟ وخاص يكون هنا ليكوفالونس باش فاش نلقاو التي تنغومبلاصو هنا. اذا هنا 1 بلس تي وباتوا لي ايكوفالون لاش. اذا الاولين بيبقاو مكتوبين اتفقنا ياك، وهنا نحسبوا هاد الشيء اللي فيهم تي بتكون زربوا شويه هي 4 تي هي 6 تي. لي نومبر بعد عطينا هنا موان 2 هي موان 4 بلس 2 هي موان 2. شوف باش صح باش ما نضيعوش الوقت. 4 5 6 هنا موان 2 شنو هذا موان 2 égal. On trouve t égale 2 sur 6 هي 1 tiers. عشان ندير ديك الساعة فاش نلقاوها تنغومبلاصوها في هادو اللي كانوا هنا. شحال كان عندنا هنا 1 بلس تي 1 بلس 1 tiers. الثانية كان عندها شحال موان 1 بلس 2 فوا تي 2 moins 1 t. Alors les coordonnées de h غنحسبوا هذا الشيء غتعطينا هي 4 على 3
هي موان 1 سور 3 6 5 سور 3 جو كخوا. وحنا حددنا المسقط وتيكون هذا هو المسقط العمودي. هذا السؤال اللي تلقاوه دائما وليداتي، تلقاوه دائما. بنستغل ندير هاد الفقره اللي بروجوتي، بنستغل واحد انا حتى الحصه الجايه ندير نستغل واحد الفقره اخرى، فقره سهله صافي. هذا هو البروجوتي. وندوزو حتى فقره اخرى، مسافه نقطه على المستوى. باش الجزء الرابع نهضروا ندخلوا للفيلكا. انا كنظري هذا هو اصعب سؤال تيكون في الوطني، لان بعض المرات يعطيو مخبي تبدي تغلب بروجيتي وما تيعاونوهمش بهذا المستقيم. وندوزو لاخر حاجه، ماشي اخر حاجه قبل ما ندوزو للفيلكا. مسافه نقطه مثلا اوميغا على المستوى بي، distance d'un point à un point. هذا اللي درنا هنا. فين هي لا ديستونس؟ مسافة لا ديستونس دو اوميغا او بلان بي هي اوميغا اش، تيلكو اش هي البروجيكتور اورتوغونال. مسافة النقطة اوميغا على المستوى بي هي المسافة اوميغا اش، بحيث اش يغلب مسقط العمودي. ولكن حنا مابغيناش ندخل في هذه المتاهات. حنا عندنا ماشي متاهات، هذا هو الدرس خاصنا ندير هكا وندير لا ديفينيسيون. انا بغيت ندوز مباشرة للخيط. مسافة اوميغا تتكون محددة لنا قلنا باش بإحداثيات، هذا محتاج لها في الفقرة الجاية. مستوى قلنا تيكون محدد باش إذا ان بوان إي ديتيرميني بار سي كوردوني، ان بلون إي ديتيرميني بار ليكواسيون كارتيزيان. المستوى تكون محدد معادلة ديكارتية. تقول لك مسافة نقطة أوميغا على المستوى بي، ديستونس أوميغا أو بلون بي، وترمزوا لها بهكا دي، جات من ديستونس. هذه دوكا اش تقرا هذه، مسافة النقطة أوميغا على المستوى بي، ديستونس دان بوان أوميغا أو بلون بي. إيكال تدير قالت مباشرة شحال تكون تساوي الفالور ابسولي على الغاسين. باش تحول هنا تنشدو المعادله تنحطوها، ولكن تنعوضوا هذه اكس و ايكغيك و زد باش بإحداثية اوميغا. اذا شحال غتولي ا اكس اوميغا تنعوضوا ديك الساعه بشحال عندنا هنا اوميغا، حيت بيكون ان نومبر بلس بي ايكغيك اوميغا بلس سي زد اوميغا بلس دي. علاش درنا فالور ابسولي؟ لان لا ديستونس بتكون توجور بوزيتيف.